كيبدا الفيلم مع واحد جوج دراري صغار وهما جالسين كيتمشاو في واحد المنطقة معزولة واللي داير بها الصحراء من كل بلاصه، وهادشي لحقاش هما هربانين من ديورهم وكاعين، وحتى هادو اسيدي ولاو كيتقلقوا. واللي الاول فيهم كيكون سميتو ترافيس والثاني كيكون سميتو هاريسون. وهذاك ترافيس كيكون واحد النمس داير بحال الزواق، كيقول بلا طير ولا نطير. في الجهة الاخرى كيكون هاريسون غير واحد دمدومه، هو كيطبق غير داكشي اللي كيقول ليه ترافيس. وطول الطريق وهما غاديين ترافيس كيعلم هاريسون غير تخسر الهضرة وكيقول لي انا كنعلمك باش ترجل صاحبي. وهما غاديين كيتمشاو حتى كيوصلوا لواحد الغار ديال الحنش وكيبقاو يدقوا عليه باش يخرجوه زعما. وفاش ما كيبان لهم حتى شي لعبه كيلصقوا ليه العصي في الفم ديال الحفرة وكيمشيو من تما. وهما غاديين على غفلة حتى كيضربوا على واحد الطوموبيله ديال البوليس واقفة، وهما كيكونوا خايفين اللي جايين تابعين وما يقلبوا عليهم. في هذيك اللحظة النمس ترافيس كيشير بواحد الحجرة عليها، وفاش كتجي في الطوموبيله كيتنادم مع الحال وكيقول لهاريسون خاصنا نحيدوها من تما اللي يلقاو البصمات ديالي ويدخلوني للحبس. وهما جالسين قراب منها ترافيس النمس كيقرب باش يمشي يقيسها باش يتاكد واش كاين شي واحد وسطها ولا لا. وداك الشيء النيت اللي دار قاسها ورجع بالزربه sur place. والدمدومه ديال هاريسون حتى هو تبعو ودار نفس ال plan، وبقاو كيعاودوا في هذيك اللقطة شحال من مرة باش يتاكدوا باللي ما كاين حتى شي واحد تما. وفاش هنا بالهم ارتاح زعما وبداو يشوفوا اش كاين الوسط ديالها، وفاش عرفوها باللي خاوية وما كاين حتى شي واحد بداو كيقلبوا في البيبان كاملين، ولكن كاع البيبان كيكونوا مطرقين الا الباب ديال الشيفور. وفاش حل الباب هاريسون ديال الشيفور مشى بالزربه النمس ديال ترافيس داخل وهو فرحان، والنمس في هذيك اللحظة قال ليه يلا نضرب بك شي دواير عشيري. وهاريسون في هذيك الساعة ضرب على واحد القرعة ديال الموناضه فوق ال capot تخلع، واخا هكاك النمس بيو العجل وقدر يقنعو باش يركب معاه في الطوموبيل. وهما جالسين كيفليو فيها حتى النمس كيقدر يجي في السوارت وكيديماريها وكيتحرك بها premier. وكان الدمدومه هاريسون مخلوع وكيقول ليه راه غادي نكحلوا السوايع الا شدونا. في هذيك اللحظة كينقز النمس وكيقول ليه حتى كيفاش، واش نسيتي باللي انا من البوليس ديال المدرسة ولا شنو؟ وقدر يقنعو ركب مع الدمدومه هاريسون، وكيبانوا هما غاديين كيحرتوا بها وسط الارض. وباش نفهموا هذيك الطوموبيله كيفاش وصلت تما غادي نرجعوا واحد شوية فلاش باك اللور، فين كيبان لنا الضابط كريتير هو جايب الطوموبيله وكيكون واحد الفسيدي منه ما كان، وكيدير اي حاجة على ودها كيف ما كانت، يا قتيله يا ذبيحة. في هذيك اللحظة كنشوفوه وقف طوموبيله وخرج منها وحيد اللبسه ديال البوليس تبقى غير في ال débardeur. وتما فاش تاكد باللي ما كاين حتى شي واحد قصد ال coffre ويجبد منه واحد البطانة ديال واحد خونا، وبقى غادي جار هذيك الجنازة حتى لواحد الحفرة ولاحو وسد عليها. ولحقاش هو ضابط في البوليس كيكون عارف كيفاش يخفي الاثار وما يخلي من وراه حتى شي دليل. وفي هذيك الساعة كيريح يتسارح وكيجبد واحد الكارو وكيجلس يتنشوى به. وفاش كملوه قرر باش يرجع الطوموبيله ديالو، وفي هذيك اللحظة كيلقاها غبرات وما بقاش ليها الاثار. ومن هاد اللقطة كنعرفوا باللي النمس وصاحبو الدمدومه هما اللي سرقوها. وتما كريتر داخ وما عرف باش تبلا، وقرر باش يتصل بالمركز ديالهم ويسولهم. وقال الضابطه اللي كتهضر معاه واش الراديو ديالي استعملوا شي واحد اليوم؟ وجاوبته الضابطه وقالت لي حتى شي واحد مستعمل الراديو ديالك، واش عندك شي مشكل؟ وجاوبها كريتر وقال لها لا لا عندي غير شوية ديال التشويش وكنت خايف لا يكون شي اختراق من ال système ولا شي حاجة. وفاش اكدت لي الضابطه باللي حتى شي واحد مستعمل الراديو ديالو، سولاتو واش يبغي شي فريق ديال الدعم يجوا لعندو ويعاونوه. وكريتير كان خايف يتفرش وقال لا لا لا, لا ما يحتاج. وغير كيقطع الخط كيرجع بالزربه للحفره باش يكمل الدفين ديال ديك البطانة اللي لاحها، وغطاها وعفط من هذيك البلاصة بالزربه باش يقلب على الطوموبيله ديالو فين كاينه. في هذا الوقت كيكون النمس وصاحبو الدمدومه كيتساراو بها، ومن هاد اللقطة كتبدا المطارده ما بينه وما بين هذوك الدراري الصغار، وفين كنشوفوهم هما جالسين كيلعبوا باي حاجة كاينه في هذيك الطوموبيل. حتى لواحد اللقطة كيسمعوا الصوت ديال الراديو كيهضر، والنمس قال ليه جاوب صاحبي، وهاريسون قال ليه الا جاوبت راه غادي يعرفوا الصوت ديالي ماشي ديال البوليسي وغادي ندبروا فيها بالكحل معاهم. حتى لواحد اللقطة النمس ترافيس كيقول هاريسون هاجي نعلمك السوقان صاحبي، وعلموا الحركات الاولين في السوقان وتم تبادل البلايص وعطاه السوق. وكنرجعوا عند الضابط كريتير اللي كيبان لنا مازال غادي عافط وهو كيقلب على طوموبيله وهو خايف الا يبلغوا المركز وغادي يقدر يتفرش هو الجريمة اللي دار. وكندوزو عند النمس ترافيس اللي قدر يشوف السلاح في الطوموبيل، وهما غاديين حتى كيوصلوا لواحد البوابة اللي كيكون مضروب عليها قفل السلسلة، والنمس عيا ما يتركل باش يفتحها ولكن هي كانت مسدودة مزيان. في هذيك اللحظة النمس ترافيس طلب من هاريسون باش يكسيري مزيان بالطوموبيله ويفرقع الباب، وداكشي النيت اللي دار حتى هو ما كانش من العاكزين وكسيره مزيان حتى قدر يفرقع هذيك البوابة. وفي هذيك الساعة خرجوا من الحراتيه ووصلوا للكودرون، وغير ركبوا بداو يكسلوا في الطريق وما كاين غير كسلوا زيادة بالخير. حتى لواحد الوقت النمس ترافيس كيضرب عليه غادي غير ب 30 وقال لي تكسيري مزيان منا غادي بكرويله. وهاريسون قال لي انا ما عنديش مع السرعة، الا بغيتي تجي تحفظ اجي في بلاصتي. وداك الشيء النيت اللي داروا تبادلوا البلايص عاوتاني وطلع النمس البلاصة ديال الشيفور، وغير بدا السايق ورك على المسمار حتى كيغبر وقال لي هذه هي السواقة ديال بصح ولا حيد بالك. في هذاك الوقت نيت كتبان واحد المراة وهي جاية سايقه طوموبيلتها في اتجاه الاخر، وفي هذيك اللحظة كتضرب على الطوموبيله اللي جاية قبالتها ماشي في اتجاه الصحيح، وفاش تكروازات معاهم في هذيك اللحظة كتضرب على هذوك جوج مقوسة وهما راكبين في الطوموبيله ديال البوليس وما كتفهم حتى لعبه. في الجهة الثانية كيبان لنا الضابط كريتير هو مازال كيقلب مسكين حتى قدر يوصل لواحد station قديمة فين كيضرب على واحد خرشاشه قديمة، وفاش كان باغي يفتحها كيضرب على واحد خونا تما وكيتخبى منه. وفي هذيك اللحظة كطيح ليه فكرة باش يفتح القفل ديالها غير بالسير ديال الصباط، وفعلا نيت قدر يفتح القفل وركب في الطوموبيله، ولكن ما كانوش السوارت وقرر باش يجبد. السلوكه ديالها وشانتيهم يقدر يديماري. وداك الشيء نيت اللي دار، غير ديمارا هو يحك الرويضه عفط من تما، وكيبان هو غادي كيقلب هنا ولهيه باش لعل وعسى تبان ليه. حتى لواحد الوقت كيتسلط عليه واحد الموطار وكيوقفو، والوقت اللي كان جاي عنده البوليسي قاصدو، كريتير كيقدر يدبر عليه واحد الشابو يديرو على راسو باش ما يعرفوش. وغير وقف عليه طلب منه الوراق ديال الطوموبيل باش يتاكد منه، وكريتير كان مدور راسو للجهة الاخرى ودار براسو كيقلب عليهم باش يتلفوا شويه. حتى لواحد الوقت كيتعطل على البوليسي اللي كيطلب منه باش يهبط من الطوموبيله، وتما كريتير ما كان عنده ما يدير ويتك على الفردي وكان باغي يصفيها ليه. ولكن على غفلة في هذيك اللحظة البوليسي كتجي واحد المكالمة وهما كيقولوا ليه بلي كاين سطو مسلح قريب من هذيك البلاصة اللي كاين فيها هو، وكريتير كان عنده الزهر يهرس حجر وتفك من هذيك المصيبة الكبيرة اللي كان غيطيح فيها، وخلى البوليسي حتى مشى وغبر وينزل من الطوموبيله وكان قاصد الدار ديالو اللي كاينه قريبه من هذيك البلاصة. في بلاصة اخرى كتبان لينا هذاك المراة اللي تكروازات مع ترافيس وهاريسون من قبل في الطوموبيله، كتبان وصلت لواحد المطعم والسرباي اللي تما كيسولها كيف دايرة وكيف غادي نهارها، وهي كتقول ليه بلي شفت واحد الحاجة غريبة اليوم بزاف، ولكن حتى كانت باغا تقول ليه هذاك السرباي ما كيتسوقش ليها وكيخليها وكيمشي. وغير شوية من بعد كيدخلوا واحد جوج ضباط ديال البوليس باش ياخذوا الساندويشات ديالهم، والوقت اللي هما غاديين كتبدا تعيط عليهم هذيك المراة وكتمشي عندهم. في الجهة الثانية كيبان لنا الضابط كريتير قدر يوصل للدار ديالو، واول حاجة دار كيف طوموبيلته الخاصة وكيتصل بالمركز، والضابطه اللي تما كتقول ليه بلي عندك تشويش في الراديو ديالك، هو قال لها راه عادي راه هادشي راه قلت لكم من قبل. والضابطه قالت ليه بلي كاينه شي طوموبيله ديال شي بوليسي مسروقه، غير مازال ما عرفناش الرقم ديال الطوموبيله وديال من بالضبط. وكريتير في هذيك الساعة كيحاول يدرق القضية وقال لي انا شفت كاع الضباط عندهم الطوموبيلات ديالهم وغالبا هذا غادي يكون غير شي بلاغ كاذب. والضابطه كتقول ليه بلي واحد المراة بلغت على جوج دراري صغار قل من 10 سنين شافتهم سايقين الطوموبيله ديال البوليس وتكروازات معاهم. وكريتير فاش سمع هاد الهضرة بدا كيضحك لحقاش غير جوج دراري صغار داروها به وشربوه الويل. وتما كريتير قال الضابطه اللي في المركز باللي الموجه ديالي راه فيها التشويش، وعافاك الا ما قولي كاع الضباط باش يبدلوا الموجات ديالهم باش نبدل هاد الموجه اللي عندي فيها المشكل. وحتى هي ما كانتش من العاكزين هذيك الضابطه وقالتها لكاع الضباط فين نبدلوا الموجه اللي كاينه في الراديو ديال الطوموبيلات ديالهم. وهادشي كيعني باللي الراديو اللي في الطوموبيله ديال كريتير هي الوحيدة اللي ما بدلاتش الموجه، وهو كيكون دار هاد الخطة بالعاني باش يقدر يخلي الراديو اللي في الطوموبيله ديالو على موجه معزولة ويقدر يهضر معاهم ويتصل بهم بلا ما يسمعوا حتى شي واحد ويستقل الاخبار. ومن بعد دخل الدار وعاود رجع للطوموبيله ديالو باش يقرر يهضر معاهم في الراديو، وهو كيقول لهم بداك الشيء اللي درته راه جريمة وكيعاقب عليها القانون، ولكن الا قلتوا لي فين كاينين ورجعتوا لي الطوموبيل غادي ننسى كل شيء وغادي نرجعكم ديوركم صحة سلام. وهو كان جالس كيهضر مع راسو لحقاش هذاك النمس وصاحبو جالسين كيلعبوا بداك الشيء اللي لقاو في الطوموبيله، وهما جابدين الشريط ديال البوليس وكيلعبوا به، والمشكلة انهم ما لقاو حتى السلاح الكبير ورجعوه لعبه. وتما النمس ركب الدرع الواقي للدمدومه ديال هاريسون وقال لي غادي تبعد شوية باش نجرب فيك السلاح واش كيتيري مزيان. ومن الزهر ديالو هاريسون ترافيس ما قدرش يخدم هذاك السلاح، كون تقبو بالقرطاس وصفاها ليه هذيك الساعة. وتما مشى كيقلب على الفردي الصغير لحقاش هو ساهل في الاستعمال ديالو، وفاش ما لقاهش سول هاريسون وقال ليه هو ما عرفتش، ولكن هاريسون كيكون خبعو في حوايجو وضربو في الجاكيطه تحت منه. وكنرجعو عند ترافيس اللي كان كيقلب في الطوموبيله، على غفلة كيسمع الصوت ديال كريتير وهو كيهضر معاهم، وفي هذيك الساعة عيط على هاريسون وجاو بجوج كيسمعوا الهضرة اللي كيقول لهم كريتير، وهو كيقول لهم باللي غادي ننسى داك الشيء اللي درتو، وإلا بغيتو تهضروا معايا راه ساهله وركو غير على البوطونه الكحله وغادي نهضر معاكم. وفي هذيك الساعة هاريسون طلعت مع الخلعة وقال ترافيس خاصنا نرجعوا ليه شقفتو بلا ما ندخلوا في الصداع. ونقص النمس ترافيس وقال لي مالك خايفة صاحبي، وانت اصلا صاحبي كتمشي غير ب 30، وحتى الا جا شي واحد تابعنا غادي نوريك على المسمار وغادي نشد بها 100. في هذاك الوقت هما جالسين كيهضروا مع بعضياتهم شوية حتى كيسمعوا واحد الصوت جاي من ال coffre على غفلة، وفاش تكاو على السلاح وحلوا الباب لقاو واحد خونا مضروب وهو جالس كينزف ومغبر وجهه وكيغوت وكيقول لي ما تصفيهاش ليا كيف ما درتي لخويا. وفاش حيد يدو على وجهه لقاهم غير هما ماشي الضابط كريتير، وبدا طالق عليهم في هذيك اللحظة وقال لهم فكوني. والنمس ترافيس قال لي غادي تقول لنا انت واش انسان مزيان ولا خايب عاد نطلقوه. وهذاك خونا قال لهم انا راه انسان مزيان والضابط كريتير هو الشرير في هذه القضية، وقال لهم الا فتحتوا لي يدي غادي نديكم مدينة الملاهي ونشري لكم اي حاجة بغيتوها ونتهلا فيكم. وبقى عليهم بها طول وقف بحال هكا حتى قدر يقنعهم باش يفكوا. في هذا الوقت في الجهة الثانية كيبان الضابط كريتير هو حاقد وتعصب ديال بصح، وقصد واحد الساشيات ديال الغبرة وكيبان هو كيلوح فيهم في الحمام، وهو صدق ماشي غير قتال ولكن حتى تاجر ديال البيضة، وجمع الشنطة ودار فيها الوراق والسلاح اللي كيحتاج وكان غادي خارج. وفي هذاك الوقت على غفلة كيسمع الصوت جاي من الراديو ديال الطوموبيله ديالو، ومشى بالزربه وبدا هاضر معاهم وقال لهم ما تقيسوا حتى شي حاجة في الطوموبيل وما غادي ندير لكم لا متابعه قانونية لا حتى شي حاجة، وغادي ننسى كاع هاد المصيب اللي درتو بالطوموبيله وغادي نرجعكم لديوركم، ولكن اهم حاجة هي ما تقربوش السلاح اللي كاين تما وما تحلوش ال coffre ديال الطوموبيل. وهاريسون كيقول لي راه ما قصناش ال coffre ديال الطوموبيل غير تهنى. وفي هذاك الوقت نيت كيكون هذاك خونا اللي جبدوه من ال coffre هو اللي كيهدد فيهم بالسلاح باش يقولوا هذيك الهضرة. وتما ترافيس قال لي هذاك السلاح اللي عندك راه ما كيتيريش غير هني بالك. وهذاك خونا هو يضرب به واحد القرطاسه في السماء وقال لي شنو بالك خدام ولا لا. ومن بعد حطهم في اللور ديال الطوموبيل وسد عليهم، وتما مشى كيقلب على شي بلاصة. البلاصة باش يقدر يتخبى فيها، باش ملي يجي الضابط كريتير يحاول يصفيها ليه بلا ما يشوفه. وهي ما يقلب على شي بلاصة مزيانه باش يتخبى ولكن ما لقاهاش. وتما رجع للطوموبيله وديمارا وتحرك ووقف في واحد البلاصة اخرى، وضرب على واحد البلاصة مزيانه فين يتخبى، وخرج واحد القرعة ديال الزاج وحطها ومشى لهذيك البلاصة تخبى وبدا كينيش فيها. وهادشي باش ملي يجي الضابط كريتير ما يزقلوش، وبالفعل هو كينيش كيقدر يجيبها فيها وهرسها. وفي هذيك اللحظة رجع عندهم الطوموبيله اللي كانوا هما مخلوعين ملي شافوا القرطاس كيتشير، وقال لهم ملي يجي البوليسي كريتر الا قلتوا ليه باللي خرجت من ال coffre راه غادي نصفيها لكم حتى لعائلاتكم، وزيد عليها غادي نقتل حتى دوك الحيوانات الاليفة اللي مربينا. وهما تخلعوا بزاف في هذيك اللحظة منه وبرد لهم الماء في الركابي. ومن بعد هو رجع لهذيك البلاصة اللي لقى فين يتخبى فيها باش يتسنى الضابط كريتير حتى يجيو يقتلوه. وتما هاريسون جبد الفردي اللي كان مخبي في الجاكيطه ديالو وعطاه لترافيس وقال ليه هاك ملي يجي صفيها لي وهنينا منه. في هذا الوقت هذاك خونا اللي كان جالس كيتسنى فيه برا تعطل الضابط كريتير بزاف وما جاش، وهو قرر باش يرجع حدا الطوموبيل ويجلس يتسنى حداها. وفي هذيك الساعة ترافيس جبد السلاح وبدا منيش عليه، ولكن المشكلة هي ان الزعامه ديالو كاملة ما بقاتش وما قدرش يتيري بالفردي. وفي هذيك اللحظة طاح من عينين هاريسون وعرفوا باللي ما زعيم ما والو فيه غير الهضرة. ومن بعد هذاك خونا رجع للبلاصه ديالو باش يعس على الضابط كريتير اللي ما كيدوش بزاف ديال الوقت، وحتى كيبان لينا وصل بالطوموبيله ديالو لعين المكان، وهو غير وقف كيضرب على الباب ديال الطوموبيله مفتوح وحتى واحد قرعه ديال الزاج مهرسه، وهو شك باللي شي حاجة ماشي هي هذه. والوقت اللي كان غادي يجي الطوموبيله فين غادي يصفيها ليه هذاك خونا، حتى لاخر لحظة هو يقلب الدورة وداز من الجهة الاخرى ديال الطوموبيل. وهذاك خونا تعصب ملي شاف كريتير داز من الجهة الاخرى، ولكن واخا هكاك بقى منيش عليه السلاح وعاس عليه. والضابط كريتير فتح لهم الباب وبدا كيهضر معاهم وقال لهم ما تخلعوا ما والو، انا غادي نديكم لديوركم. وسولهم شحال من مرة وقال لهم واش فتحتوا ال coffre ديال الطوموبيل، ولكن هما بقاو غير ساكتين وكيشوفوا فيه. في هذيك اللحظة هو حس باللي شي حاجة ماشي هي هذيك، على غفلة كيضرب على داك خونا مخبي ليه مورا البرج وعاس عليه، وهو نزل بالزربه تحت من الطوموبيل وتخبى منه باش ما يقدرش يجي فيه القرطاس ديالو. وكريتر كيهضر معاهم وقال لهم يكتب فيكم باش ما تفتحوش ال coffre ديال الطوموبيل، وحتى دابا ما تخافوا من والو، راكم دابا مع الضابط ديال البوليس وغادي يعتقكم. وما كيدوش بزاف ديال الوقت حتى كتبان هذيك المراة اللي تكروازات معاهم من قبل، وفاش كيبانوا ليها في الطوموبيله كتمشي عندهم وهي جالسة كتصبن فيهم، وهي غير كدور من الجهة الاخرى ديال الطوموبيل كيبان لها كريتر وبدا كيقول لها ما تخافيش لا لا راني غير بوليسي، وراه كاين واحد المجرم قريب من هنا وانا كنقلب على السوار ديال الطوموبيل باش نقدر نمشيو بها، وعافاك الا كان ممكن تمشي تقلبي عليهم راه كاينين غير هنايا. وداك الشيء نيت اللي دارت مشات كتقلب عليهم هنا ولهيه حتى لواحد الوقت كيبان لها هذاك المجرم وبدات كتغوت، ولكن هو ما كيعطلهاش وكيصيفط لها واحد القرطاسه حتى كيطفيها. وفي هذيك اللحظة كيجبد كريتر السلاح ديالو وكيبدا بالقرطاس غير كيتشير بينه وبين هذاك خونا، حتى لواحد الوقت بجوج كيقدروا يضربوا بعضياتهم وكيطيحوا KO. ومن بعد كريتر كيهز يدو اللي عامرة بالدم وكيحط على الزاج ديال الطوموبيل، والدراري غير كيشوفوا الدم كيموتوا بالخلعه وكيبداو يغوتوا، وبقاو على هذيك الحالة وهما في الطوموبيل ومسدود عليهم حتى غربات الشمس. وتما تفكروا السلاح اللي عند هاريسون وجبدوه بغى يتيري في الزاج، ولكن ما عرفش ليه. وفي هذيك اللحظة عطاه لترافيس النمس، وهي ما يحاول باش يتضارب معاه يتيري، ولكن حتى هو ما صدقش ليه ال plan. وفي هذيك اللحظة رجعوا لهاريسون حتى لواحد الوقت هاريسون منيشو جهة السقف وقدرت تخرج منه واحد القرطاسه غير بالغلط وضربت في السقف ديال الطوموبيل، والصوت ديال القرطاس مع الطوموبيله مسدودة قدر يصمك ليهم ودنيهم. والنمس خدا من عنده وهو جالس كينيش في الزاجه وضرب بالقرطاسه الاولى وما تهرساتش، وعاود الثانية وهي تهرس. وفي هذيك اللحظة هاريسون حل الباب بالزربه وهو غادي خارج، حتى لواحد الوقت كيتلفت على صاحبه ما كاينش من وراه وما تابعوش. وفاش رجع عنده لقاه مضروب والدم كيسيل منه، وكتصدق هذيك القرطاسه اللي خرجها المرة الاولى ما هرست الزجاجة، ضربات ورجعت ترافيس وجات ليه في كرشو. وفي هذيك اللحظة هاريسون بالخلعه ديمارا الطوموبيله باش يمشي يعتق صاحبه، وهما غير تحركوا من تما كريتر كيفيق حتى هو وكيركب في الطوموبيله ديالو كيبدا تابعهم، وفتح الراديو ديال الطوموبيله وبدا هاضر معاهم وكيقول لهم غير وقفوا راه غادي نعاونكم. وهاريسون لحقاش كان خايف على صاحبه ما تسوقش ليه وبقى عافض. وفي هذيك الساعة كريتر كيحقد وكيبقى تابعهم بالطوموبيل وكيردخ فيهم، وهاريسون كيبان هربان منه. حتى لواحد الوقت هما غاديين في الطريق كريتر كتخرج ليه واحد البقرة وكيدخل فيها وما كيبقاش تابعهم وكيقدر هاريسون يهرب منه. وفي هذيك اللحظة دار عند صاحبه ترافيس وبان ليه كينزف بزاف، وقرر باش يخدم الضوء ديال البوليس باش به هكا ما يوقفوا حتى شي واحد. حتى لواحد الوقت هاريسون كيسمع الراديو ديال الطوموبيل وهي الضابطه كتهضر معاه، وجاوبها هاريسون وشرح لها شنو وقع وطلب منها المساعدة على ود صاحبه ترافيس. وفي هذا الوقت ترافيس كيهضر معاه وقال لي بلا ما تبقى تكسيري لحقاش انا ما بقيت كنحس بحتى شي حاجة من الجسم ديالي. وتما هاريسون عرف بلي صاحبه ترافيس هذه هي اللحظات الاخيرة ديالو، وبهكا غادي تكون سالات المغامرة مع صحابنا واللي كان كيحسب ليهم باللي كل شيء لعب وضحك، وما عارفينش باللي كاين شي حوايج خطيرة خاص الواحد ما يدخلش راسو فيهم ولا يقيسهم. وحتى لهنا كيسالي الفيلم ديالنا، وحتى نتلاقاو في الجزء الثاني ديالو. وما تنسوناش ب like واشتراك الى عجبك الفيديو، وحتى نتلاقاو في شي فيلم جديد ولا قصة جديدة، وتهلاو.